كوكو لي فين، ان شاء الله كامل تكونوا بخير نتوما تشوفوا في هاد لا فيديو. اليوم جبت لكم غيسات جديده تاع هاد لو بان يجي منفوخ وفارغ من الداخل. تبعوا معايا لي زانغريديون. لهنايا نحتاجو من 700 حتى ل 800 غرام لا فارين، 200 مليلتر حليب يكون دافي، نحتاجو تاني 200 مليلتر تاع ماء دافي تاني قست انا بهذا الكاس اللي يرفد 200 مليلتر، وملعقه كبيره تاع خميره الخبز، ملعقه كبيره تاع سكر، ونسحقو تاني 2 ملاعق كبيره زيت زيتون ولا زيت نباتي، نص ملعقه كبيره تاع الملح ولا ديروا حسب الرغبه. عندكم لهنا علبه ونص تاع الفرomاج ريجيم ولا كاس غربه تاع اللبن. نجيب ان ريسيبيون نحط فيه الماء اللي قلت لكم يكون دافي والحليب اللي يكون دافي، ومن بعد نضيف عليهم السكر والفارينه اللي هما مغرفه كبيره. نخلط هاد لي زانغريديون كامل مع بعضهم، وهنا مازال ما درتش الملح باش ما ياثرش على عمليه الاختمار. دونك ابري نديرو نغطيهم ونخليهم يتفاعلوا من 10 حتى 15 دقيقه. انا لهنا خليتهم يرتاحوا 15 دقيقه. ابري لهنايا كي يتفاعلوا جبت زوج ملاعق كبيره تاع زيت نباتي ولا قلت لكم زيت زيتون، وجبت تاني يعني اون بواطي دمي تاع هذاك الفرomاج ريجيم ولا قلت لكم كاس غربه تاع اللبن، يعني ديروا واش يكون عندكم وخلطوهم هكذا بلو فوي. ومن بعد بداو تضيفوه في لا فارين اللي قلت لكم ما بين 750 حتى 800 غرام، صا ديبون شحال تاخذ لكم. وهنا باش نجي نحط الملح، دونك ندير نص لا كونتيتي تاع لا فارين وندير لا كونتيتي تاع الملح ونكمل نخلط بلو فوي. نزيد نضيف لا كونتيتي تاني تاع يعني هاد لا فارين نضيفها على 3 دفعات، ونزيد نكمل نخلط بلو فوي، ومن بعد نكمل لا كونتيتي اللي بقات لي. وهنا نبدا نخلط بيدي ولا عندكم في الديبي جور كي ديروا نص لا كونتيتي تاع لا فارين تقدروا تحطوه في البيتران. دونك عندكم لهنا تحبوا تخدموا بيدكم ولا تحبوا تخدموا بالبيتران تبقاو تزيدوا في الفارينه بالعقل. دونك فوالا لهنا نبدا نخلط بيدي. انا لهنا قلت لكم كنت درت 750 غرام تاع فارينه، كي شفت بلي العجينه مازالها تتلصق الوغ راح زدت تسمع عليها، دونك لحقت لي لهنا حتى 800 غرام، وانتم على حسب لا كاليتي تاع لا فارين ديالكم. ابخي هنا نحي العجينه ديالي من لو ريسيبيون، نحطها فوق لو بلون دو طرافاي ديالي ونبقى نعجن فيها هكذا واحد 5 مينوت هكذا باش برك تتلملي ما تبقاش تلصق بزاف. فوالا هي فاصون تجي عجينه خفيفه وتلصق في اليد بصح ماشي كيما كانت من قبل. ومن بعد نبقى نعجن فيها تاخذ لي واحد 5 مينوت هكذاك، نعاود نحطها في لو ريسيبيون ديالها. دونك فوالا هنا لي ريسيبيون كنت درت له لا فارين من التحت، ومن بعد نغطيه بفيلم اليمونتير ونخليها تختمر، يعني حتى وين يضاعف الحجم ديالها. دونك لهنا عندكم من نص ساعه وطلع، تقدر تلحق حتى ساعه ونص اذا كنتو في البروده. ابخي انا لهنا دات لي حوالي 45 دقيقه، دونك نتوما سا ديبون. انا كنت شعلت الفوغ وطفيته حطيتها تخمر شويه، ومن بعد نجي لهنا نرش عليها شويه لا فارين ونديغازيها، يعني نحبط لها كامل هذاك التخمار، نحطها فوق لو بلون دو طرافاي ديالي. ومن بعد نعاود نشكلها هكذايا كريه. دوك تشوفوا معايا واش راح ندير لها. دونك نشكلها كريه هكذايا با فورسيمون تكون بارفيت. ومن بعد نجيب كوبات يعني اللي تقطع العجينه ولا موس ونقطعها على 8 ولا كيما حبيتو. دونك انا قطعتها لهنا على 8، خرجوا لي قطع يكونوا موين. تقدروا تقطعوها على 12، هنا تخرج لكم القطع صغار. تقدروا تقطعوها على 4 بصح شنو يجيكم كبار، يعني على 4 بريفيرونس تقطعوها على 8. دونك كيما حبيتوا لهنايا. فوالا ومن بعد لهنايا نجي نشكلهم كريات ونحطهم على سنيوه ولا في جهه نكون رشيت عليها لا فارين. ولا هنايا البنات هنا باسكو حنبداو نخدموا بها ديريكتومون، دونك دو بريفيرونس تغطوها بكيس بلاستيكي ولا طرشونه هكذا باش ما تنشف لكمش. ابري نبدا نجبد بالحبه ونفتح فيها بالحلال، وكنت رشيت لو بلون دو طرافاي ديالي بلا فارين ورشيتها شويه بلا فارين باسكو العجينه خفيفه. قلت لكم نبدا نحل فيها بالحلال على شكل دائري، ويكون السمك ديالها نص سنتيم هكذايا باش ما تجيش بزاف خشينه ماشي بزاف رقيقه. فوالا حتى نكمل كامل لا كونتيتي ديالنا.
بعد ما نكمل كامل لا كونتيتي نحطهم في سنيوه كنت فرشتها ببابي كويسون وندخلهم للفوغ. شعلتهم من قبل على 220 درجه. انا نشعلهم من الفوق ومن التحت وانتم كيما حبيتوا، ونخليهم يطيبوا حتى وين ياخذوا لي اللون ذهبي. دونك هنا لي دي بريميير مينوت دونك باش يبداو يتنفخوا. دونك ما تخافوش اذا ما تنفخوا لكمش من الديبي. دونك في 10 دقائق يجوزوا 10 دقائق اما يبداو يتنفخوا لكم. تفاصيل ما ياخذوش بزاف وقت في الفوغ. ومن بعد غنخرجهم لو فوغ راني نحطهم على انغري نخليهم يبردوا. مور ما يبردوا نجيب مقص ولا موس ونبدا نفتحهم باش الداخل نفخسيهم وتقدروا تاكلوا به نيمبورط كوا. يعني ماشي شرط ديروا به ساندويتش، انا سي جوست حبيت نعطي لكم اون ايدي. دونك درت به دي ساندويتش. فوالا كيفاش يجي فريمون خفيف ريشه ويجي فارغ من الداخل. دونك فوالا هذه هي لا ريسيت حبيباتي، ان شاء الله تكون عجبتكم. ما تنساوش تخلوا لي جيم كومونتير وتبارطاجيو لا فيديو. باي باي.